السلام عليكم ورحمة الله. هذه طيارة من تل أبيب إلى دبي، وهي طيارة country of original of region إسرائيلية. إسرائيل، وهي طيارة من تل أبيب على الأردن. انظر إلى أين متجهة، فوق أي دولة همان إسرائيل. هسه هاي يا حبيبي تطبيع على، وهاي من وين هاي جاية؟ هاي من الأردن. وهاي وين مولية يا حبيبي؟ هاي طيارة من دبي تل أبيب. هاي بس طيارة، هاي دبي اير ولا في طيارة؟ اوه هاي طيارة خاصة، طلع من وين؟ طلع من تل أبيب ورايحة فوق السعودية. رايحة فين؟ فوق السعودية. خلينا نشوف من هاي، ما يمكن هاي طيارة وين مالية هاي؟ لا هاي جاية من مكان. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي طيارة إسرائيلية، تل أبيب دبي، وهاي هم جاية من إسرائيل، ما أدري وين رايحة، يمكن رايحة تزور البغل هذا ابن سلمانكو الجحش.